مرحبا، شلونكم؟ تعالوا، حياكم الله. حياك الله، والله بخير الحمد لله، شو اخبارك؟ والله بخير، نعم جواد كريم الحمد لله. الله يجعلك. الله يبارك فيك. مصطفى. مصطفى، وحضرتك؟ مرتضى. مرتضى، شو تصيروا من بعض؟ اصدقاء. صار لكم ايش قد اصدقاء؟ هواي من صغر. واي، ما حاسب؟ هواي. ولا تريد تحسب؟ ابد. زين، من الطفولة انت تقول؟ إيه، من الطفوله. زين، ليش صديقك هو من الطفولة؟ شنو اللي اختارك؟ ابوه صديق ابو والدي. ها، يعني مجبور. اي نعم، فمجبور من الصغر احنا. انت يعني الوالد والوالد اصدقاء، فانتم صرتوا اصدقاء. نفس المنطقه. نفس اي المنطقة. نعم. حلو، من الكرخ لو من الرصافه انت؟ كرخ. وين الكرخ؟ ابو غريب. اه، حياك. إي، الله ألف يحييك. هلا. الله. شلون ابو غريب؟ حلوه. حلو، وين يا منطقة؟ ابو غريب كلش كبيرة. الحصوه. حلو، الحصوة قبل عندنا. اي. عندنا، بس هي ابعد شوية. اي، ابعد شوي. الف هلا بيكم، كل قد تجون تتونسون سوا؟ يعني حسب، كل شهر حسب الضوجه. آه، كل شهر، والله زين، حلوة هاي الضوجه ذا كل شهر تجي بعيد. اي نعم. ناس تضوج كل 3 ايام. صحيح، لا انا دائما انا هنا ببغداد، بس هو يعني كل فتره. ترتب بغداد هي ابو غريب. اي نعم، دائما انا قصدك بالمنصور؟ نعم، دائما متواجدين انا. زين. يعني انت ضوج كل شهر؟ حسب. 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 شغلك؟ انا اشتغل في علوة الرشيد، علوة الرشيد. علوة الرشيد المنا بعيدة علي. اي، كلش بعيده. انت من ابو غريب وهذه ورا الدورة. اي. يوميا تروح وتجي؟ اي، يوميا. والله بطل. أي. والازدحامات؟ لا، نطلع على السريع. يعني تفتر من هناك من بغداد من الخارج. السريع مال اي. سريع ابو غريب القديم لو يصير؟ اي، سريع ابو غريب القديم. حلو، الف هلا بيك، وانت شنو؟ انا بالمعارض بورش مال السيارات وبيع واشتري بالسيارات. شغلة الوالد لو شغلة الوالد. أنت تشتغل نعم. بمكان؟ لا، شغلة الوالد وياه. حلو، الحمد لله، او انت شنو تشتغل بالألوان؟ هناك عندنا مكتب. حلو، مكتب شنو؟ مال مخضر وهاي السوالف. حلو، يعني جملة؟ اي، جملة. تعال انت من هنا، اي والله حمزة يقول تعال يجي هو من هنا. كلنا نتحمل حمزة. امشي يا حمزه. اهم شيء حمزة. امشي يا حمزه. لا، احلى شيء الناس صارت تجي وين حمزة المصور، يصورون وياه ويعوفوني. عرفنا حمزه. إيه، انا يعوفوني، يصورون ويا حمزة. انت يا مواليد؟ انا 2003. الشاق. والله. تنصدمين؟ لا. 2006. عسى 2006، يا رب تقول لي خاله فاطمه. خالة فاطمة. خاله فاطمه. فاطمة ما يصير دلع. ماكو فاطمه. ما يصير دلع. زين، انت اكبر منه؟ اي نعم. 6 سنوات. إيه، اكبر من 3 سنوات، نعم. اي، تنفع اصدقاء. اي نعم. فيها مجال. اي نعم. فيها مجال. زين، ما متزوجين؟ لا، بعدنا. حياكم الله، لا حد يقول لي متزوج. لا، ما قاعد متزوج. الحمد لله، شكر. تدرسون لو لا؟ لا، عملتيني بشغلنا. وانت ها؟ هم تارك. ليش ما تدرسون؟ يعني ما عندنا قسمه بالدراسه. تدرسون وترسبون؟ اي نعم. لان تغشون؟ نعم. يعني ما تداومون. صحيح. تقمزون من السيارة. نقضي هروبات. والله قضينا نعم. فصل فصل. لا، انا شوية كورونا اثرت علي، 3 سنين قاعد، يعني ماكو دوام. 3 سنين كلها نجحت بكورونا. دوام يوم بالاسبوع، اول مرة طب هالماده اول متوسط، فصعبه صارت علي الماده. عمي، ومنو ما نجح بكورونا؟ كنت اتمنى مداومه كليه بكورونا، كان الثاني ماجستير. لا، ماكو اي حظ. اول واحد يقول لي بكورونا ما نجح. إي، ما شو انكسر راسي فتركتها. مو تدري هو قد ما هو شاطر وياكل الكتاب من الجلاد للجلاد، يريد يداوم يوميا خمس مرات، يرجع ثاني يوم من الفجر يداوم، اي، فما عجبه الدوام مرة بالاسبوع بكورونا، ما ناسبه. اي نعم، صحيح. يعني ما شاء الله على الشطارة. زين، عيونك ملونة. نعم. على منو؟ على والدتي. الله يحفظها لك يا رب. شنو توصف هالوالده؟ الله يحفظها لي وخيمة علينا ان شاء الله. حنينه عليك؟ حنين اكيد، قلبها علي زاد، كنت ذا اتاخر بعد شوي تتصل علي. حبيبتي، يعني مو قاسي. لا، مو قاسي في قلبها حنين. حنين. الله يحفظها لك، وانت؟ صديقه. ها. اي. حلو. اي. شنو توجه لها كلمة؟ قال لها الله يحفظك ويخليك لنا خيمة علينا. بس؟ بس. ها، شو ما بيها حساب. إي، ما ينوصف، إي، ما ينوصف، اي شعور لهم ما دعتني. اي، ما يعني ينوصف. امي ما اعرف احكي وياها، يعني ما اعرف اوصفها. إيه. يعني هي امي يعني. اي. العزيز ما تقدر توصفينه. يعني شخص قليل بحقه. اول شخص انا يعني شميت ريحته وشفته بعيني، يعني ما لها وصف، ما لها مثل. لا، ما ينوصف. اكو شعراء لحد هسه ما يعرفون يكتبون على الام، شاعر كبير من يكتب قصيدة يبكيك، بس ما يعرف يكتب على الام، يقول له لا تجيني على الوتر اللي ما اعرف اعزف عليه. الام يعني هي بعد هاي الدنيا وحدها، يعني راد لها شاعر وحدها بس يكتب لها. الدنيا كاملة لها. تحياتنا والله لوالدتي ولوالدة والدتكم. أي. كل واحد من عندكم ولكل امهاتنا اللي يشاهدونا، تحية طيبة لكم، انتم الخيمة الاساسية والوتر اللي احنا نستند عليه حتى نكون اقوياء بهذه الدنيا ونحقق طموحنا. وين تشوف نفسك بعد 5 سنين؟ ان شاء الله ابدا اكون نفسي. تتزوج ولا لا؟ لا، بعد. في عليه. اللي ببالي هذا. وانت؟ والله ان شاء الله افتح لي مشروع يعني خاص بي. شيء اتطور ان شاء الله. السيارات لو مشروع ثاني؟ سيارات وغير سيارات همات مشروعين ان شاء ان شاء الله. الله، الله يوفقك. الله يسلمك. تحب وجهك. الله يبارك. ويرزقك يا رب. يسلمونا على الاهل. يا.